بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الملة الحنيفية وأنحلنا من همي قوله تعالى ولقد كرمنا بني آدم كأسات سنية وعلنا من إقداء خصوص قوله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس سائغة هنية وشرفنا بحبيبه المصطفى من الجبلة البصرية محمد المبعوث بالدين الحق المؤيد بالآيات الباهرات العلية. فسبحان من شيد أركان دينه بالنبي وأصحابه الذين وصفهم بقوله تعالى محمد رسول الله والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره واستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وفضل من أصحابه المجاهدين وذلك قوله تعالى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه مغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. وفضل منهم الشهداء البدريين الذين بذلوا لله وللرسول نفوسهم الزكية وشرفهم وجعل في قراءة أسمائهم والتوسل بهم فوائد جلية رضي الله عنهم ونفعنا بهم بالدارين ببركتهم العلية. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله أهلا للإله الحمد في كل لحظة على ما هدانا ملة الخير ملتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وكرمنا فضلا علينا بأحمد نبي الهدى ماحي ردا والرزية صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية رسول داعي الكفار للحق فالأولى قافوه تدوا والفوز نالوا بجملتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار
خير البرية وما المنع منه فأرد وأهلك بأنواع تعذيب وأصناف نقمتي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأيده بالمعجزات وبالأولى هم شيد دين الإله بنصرتي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله وجدوا بأول وباعوا نفوسهم لدين الهدى في كل موطن غزوتي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله وشرف منهم أهل بدر الإله نعم بأنواع آلاء ومزيتي لبلاء آفتم ഇടങ്ങേറുകൾ മുസീബത്തും ബദരീങ്ങളെ ബർക്കത്തിനാൽ യമൈ കാക്കണം യാ റബ്ബനാ ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് وفي مدحهم جاء الكتاب والسنة كفاهم لهم نصر الكتاب والسنة وبصريهم മറ്റുള്ള ദീനമടങ്ങളും ബദരിങ്ങളെ ബർക്കത്തിനാൽ ശിഫയാക്കണം യാ റബ്ബനാ ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين قال علماء السيري رحمهم الله
إن الشهداء بدر لم يقتلوا منهم إلا 17 والباقون مأجورون مثلكم فكانوا كلهم مصداق هذه الآيات الشريفة بالأحاديث الواضحة والحجج القاطعة. وأما عددهم ف13 أو 14 أو 15 و363 على أقوال. وأما مناقبهم فكثيرة ونورد نبذة منها رجاء أن ينزل الله علينا من بركاته وأن يصب علينا ينابيع نفحاتهم. فمنها ما روى بعضهم أنه خرج يريد الحج إلى بيت الله الحرام فكتب أسماء أهل بدر رضي الله عنهم في قرطاس وجعله في أسقفة الباب. فجاءت اللصوص إلى بيته ليأخذوا ما فيه فلما صعدوا إلى السطح سمعوا حديثا وكحكحة السلاح فرجعوا وأتوا الليلة الثانية والثالثة فسمعوا مثل ذلك فتعجبوا وانقفوا حتى جاء الرجل من الحج فجاء رئيس اللصوص وقال له سألتك بالله أن تخبرني ما صنعت في بيتك من التحفظات. قال ما صنعت في بيتي شيئا غير أني كتبت قوله تعالى ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وكتبت أسماء أهل بدر رضي الله عنه فهذا ما جعلت في داري. فقال اللص كفاني ذلك والحمد لله رب العالمين. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضا ربي عن ساداتنا الكبرى من شهداء أرض بدر عند رمل سرى هم جند فضل وإحسان ومكرمة هم شيد ملة المختار من مضرى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم شمس دين الهدى بدر ملتنا يا حبذا القوم حقا ما لهم نظرا. هم شجاع القلب في حرب ومعركة فهذ حتف على الكفار والأمراء. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دانت لديهم رقاب الكفر واضطربت
الله لصولة منهم الأبطال والبصراء واصل حنينا واصل بدرا واصل أحدا الله أنواع تعذيبهم والحتف كيف جرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الرجال بلا هم الجبال بلا كالدهر في همة بل سادات كبرى أكرم بهم فتية تمت فضائلهم وعما آلاؤهم للخلق دون ميرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أكرم فنسأل الله خلق الأنام بهم والسيد المصطفى أن يقضي الوطر وأن ينجي من كل البلاء ومن الآفات في الدين والدنيا ومن سقرات ثم الصلاة على هذا النبي وآل والصحابة ما بدر السماء سرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بسم الله الرحمن الرحيم. وحكي عن زيد بن عقيل رحمه الله تعالى أنه قال انقطعت طريق بأرض الغرب في بعض السنين من سباع ضاربة ولصوص فما يغطو أحد من ناده إلا هلك ولو كان في عدد كثير. فبينما نحن جلوس في بعض الأيام إذ أقبل رجل منها ومعه تجارة عظيمة وليس معه أحد غير عبده وهو يحرك شفتيه كالذي يتلو بعض أسماء. فتلقيناه وقلنا إن لهذا الرجل لشأنا عظيما. ونظرنا خلفه فلم نر غير عبده فقال له والدي سبحان الله كيف سلمت بتجارة وأنت وحدك وهذه الطريق مقطوعة منذ سنين من اللصوص والسباع. فقال دخلت هذه الطريق بجيش دخل به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقي به أعداءه ونصره الله به. فقال له والدي أي جيش أدركت من الصحابة؟ قال أدركت أهل بدر رضي الله عنهم وأدخلتهم معي في هذه الطريق
الطريق المخوفة فما كنت أخاف لصا ولا سبعا وقال له والدي سألتك بالله أن تكشف لي عن قصتك فقال له اعلم رحمك الله إني كنت كبير قوم لصوص نقطع الطريق ولا تمر بنا قافلة إلا نهبناها ولا تجارة إلا أخذناها فبينما نحن جلوس في ليلة من الليالي إذ جاءت جواسيسنا وأخبرونا أن فلان التاجر خرج بتجارة عظيمة وما معه إلا 15 رجلا فلما سمعنا ذلك حملنا عليهم فقتلنا من أصحابه 10 رجال ثم أقبل علينا التاجر وقال يا هؤلاء ما حاجتكم وما تريدون فقلنا نريد أن نأخذ هذه التجارة فأنجو بمن بقي معك من أصحابك قال وكيف تقدرون علي ومعي أهل بدر رضي الله عنه فقلنا نحن لا نعرف أهل بدر رضي الله عنه وقال الله أكبر ثم أخذ يتلو أسماء لا نعرفها فأخذنا الرعب عند تلاوتها وانهزمنا وخرجت علينا ريح شديدة وسمعنا دقدقة وكحكحة الصلاح واشتباك الرماح وقائلا يقول استقبلوا أهل بدر بصبر جميل فنظرت رجالا أي رجال كالعقبان على خيول تسبيق الرحال فأحاطوا بنا فلما عاينت ذلك بادرت إلى صاحب التجارة فقلت أنا بالله وبك فقال تب إلى الله أن هذه الفعال فتبت على يديه وقد قتل من أصحابي بعدة من قتل من أصحابه ثم إني لما أردت الانصراف عنه سألته أن يعلمني أسماء أهل بدر رضي الله عنه فعلمنيها فمنت عرفتها لم أحتج إلى خفارة أحد من الخلق في البر ولا في البحر وبها جئت من هذه الطريق كما رأيتني فكل من رآني من لص أو سبع حاد عن طريقي فلله الحمد أهل البدر رضي الله عنه شهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عنه شهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عنه شهداء نسيم تحية المولى الآلي على أصحاب طه الأبطاحي خصوصا أهل بدر من كرام خيار من ذوي الفضل الجليل صلى مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي هم الأبرار أعلام الهداة نفوسهم خذوها للنبي فسبحان الإله وقد براهم
وأولاهم ذر المجد السمي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي أبو عزا وفضلا ذاك مالي بصحبة خاتم الرسل الباهي غزوا لله غزوات وأعلوا ببدر كلمة الله العلي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي صراط شهداء أهل بري علاة الأهل إكرام الحفي فكم فرج تجيء إذا تبصر بهم والفتح في حال سني مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي بهم لرجل إله لكشف الضر ونيل مطالب القلب شديد صلاة الله دائمة تفوح على طه النبي الهاشمي وآل وصحابة ما تواصل بأهل البدر ذو خوف جلي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي وروي عن بعض المغاربة قال خرجت مسافرا في سفينة كبيرة وكان فيها خلق كثير فهاج بنا البحر واشتدت الريح وعظمت الأمواج حتى أشرفنا على الغرق فكنا بين داع ومتضرع فقال لي بعض أصحابي إن في السفينة رجلا مجذوبا فهل لك أن تذهب إليه فذهبت إليه فإذا هو نائم فقلت في نفسي لا هذا أرسلوني لو كان لهذا المسكين عقل ما نام ونحن في هذه الحالة ثم وكزته برجلي فأفاق وهو يقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فقلت له يا عبد الله أما ترى ما نحن فيه فسكت ولم يجبني فكلمته مرة ثانية فقال هاك هذا القرطاس فاجعله في مقدم السفينة وأشر به للرياح من حيث تأتي فأخذته وجعلته كما قال فكشف الله عن بصري فإذا رجال أخذوا بأطراف السفينة وجروها إلى البر وركزوها في الرمل وقد تكسر في هذه الليلة سفن كثيرة غير هذه فلما كان من الغد جاءتنا ريح طيبة فأخرجنا السفينة من الرمل وسرنا والذي كان مكتوبا في القرطاس أسماء أهل بدر رضي الله عنهم فصرنا نتلو أسماءهم حتى وصلنا سالمين فهذه الكرامات الغريبة والمناقب العجيبة
اقتبسوها واستمدوها من نور من هو أعظم الأنبياء قدرا وأكبرهم همة وفخرا لولاه ما خلق الله خلقا ولا فلق صبحا ولا فجرا. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن الشهداء. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فاق الرسل فضلا وعلا أهل السبل لدلالته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. كنز الكرم مول النعم هادي الأمم لشريعته. أزكى النسب حيل الحسب كل العرب في خدمته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سعت الشجر نطق البحر نطق الحجر شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته. جاء الفرج زال الحرج وبدا النهج بهدايته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. كم أكرمنا بهدى وسنا ويهنئنا بعطيته. لولاه لما خلق الكرما رب وحما من نقمته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. غالت سابا بحر عتابا طال سماوا ببلادته. جال الكرب نافي الحطب حال العرب بسماحته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. عل الذكر سام القدر يوم الحشر بشفاعته. في العلل ماحي الزلل منجي الرسل بشهادته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. جل الفخر حل النصر قل الكفر بشجاعته. والفضل لنا لتكرمنا وتعظمنا بجلالته. الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ومحمدنا هو سيدنا والعز لنا لإجابته.
وعليه صلاة الله بلا آل وعلى بدريته الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وذكر الشيخ الداراني رحمه الله سمع مشائخ الحديث أن الدعاء مستجاب عند ذكر أسماء أهل بدر رضي الله عنهم، وقال مجرب وقال غيره إن كثيرا من الأولياء الأخنس رضي الله عنه، سيدنا الأرقم رضي الله عنه، سيدنا أنس رضي الله عنه، سيدنا إياس رضي الله عنه، سيدنا أنيس رضي الله عنه، سيدنا إياس رضي الله عنه، سيدنا أنس رضي الله عنه، سيدنا أبي رضي الله عنه، سيدنا أسعد رضي الله عنه، سيدنا أوس رضي الله عنه، سيدنا أوس رضي الله عنه، سيدنا بلال رضي الله عنه، سيدنا بجير رضي الله عنه، سيدنا بحاث رضي الله عنه، سيدنا بسبسة رضي الله عنه، سيدنا البراء رضي الله عنه، سيدنا بشير رضي الله عنه، سيدنا بشر رضي الله عنه، سيدنا تميم رضي الله عنه، سيدنا تميم رضي الله عنه، سيدنا تميم رضي الله عنه، سيدنا ثقف رضي الله عنه، سيدنا ثعلبة رضي الله عنه، سيدنا ثابت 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 رضي الله عنه، سيدنا ثعلبة رضي الله عنه، سيدنا ثعلبة رضي الله عنه، سيدنا جابر رضي الله عنه، سيدنا جابر رضي الله عنه، سيدنا جبير رضي الله عنه، سيدنا جابر رضي الله عنه، سيدنا جبار رضي الله عنه، سيدنا حمزة رضي الله عنه، سيدنا حاتب رضي الله عنه، سيدنا حاتب رضي الله عنه، سيدنا الحسين رضي الله عنه، سيدنا الحارث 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 رضي الله عنه، سيدنا حارثة رضي الله عنه، سيدنا حارثة رضي الله عنه، سيدنا الحارث رضي الله عنه، سيدنا الحارث رضي الله عنه، سيدنا الحارث رضي الله عنه، سيدنا حريث رضي الله عنه، سيدنا الحباب رضي الله عنه، سيدنا حبيب رضي الله عنه، سيدنا حرام رضي الله عنه، سيدنا حمزة رضي الله عنهم، عليهم رضاء والعطايا ورحمة ونعم وآلاء من الحق تسرع، صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. ونسأل الله سبحانه وتعالى بنبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبسيدنا خالد رضي الله عنه، سيدنا خباب رضي الله عنه، سيدنا خباب رضي الله عنه، سيدنا خنيس رضي الله عنه، سيدنا خريم رضي الله عنه، سيدنا خولي رضي الله عنه، سيدنا خوات رضي الله عنه، سيدنا خداش رضي الله عنه، سيدنا خراش رضي الله عنه، سيدنا خارجة رضي الله عنه، سيدنا خلاد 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 رضي الله عنه، سيدنا خالد رضي الله عنه، سيدنا خليد رضي الله عنه، سيدنا خليفة رضي الله عنه، سيدنا خبيب رضي الله عنه، سيدنا ذي الشمالين رضي الله عنه، سيدنا ذكوان رضي الله عنه، سيدنا ربيعة رضي الله عنه، سيدنا ربيعي رضي الله عنه، سيدنا رفاعة رضي الله عنه، سيدنا رافع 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 رضي الله عنه، سيدنا رفاعة رضي الله عنه، سيدنا رفاعة رضي الله عنه، سيدنا رفاعة رضي الله عنه، سيدنا راشد رضي الله عنه، سيدنا الربيع رضي الله عنه، سيدنا رخيلة رضي الله عنه، سيدنا زيد رضي الله عنه، سيدنا زيد رضي الله عنه، سيدنا زيد رضي الله عنه، سيدنا زياد رضي الله عنه، سيدنا
زياد رضي الله عنه سيدنا زياد رضي الله عنه سيدنا زيد رضي الله عنه سيدنا زيد رضي الله عنه سيدنا زيد رضي الله عنه سيدنا سائب رضي الله عنه سيدنا سالم رضي الله عنه سيدنا صبرت رضي الله عنه سيدنا سنان رضي الله عنه سيدنا سهيل رضي الله عنه سيدنا سويبط رضي الله عنه سيدنا سعد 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 رضي الله عنه سيدنا سلمة رضي الله عنه سيدنا سلمة رضي الله عنه سيدنا سلمة رضي الله عنه سيدنا سالم رضي الله عنه سيدنا سهل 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 رضي الله عنه سيدنا سهيل رضي الله عنه سيدنا سعد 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 رضي الله عنه سيدنا سماك رضي الله عنه سيدنا سفيان رضي الله عنه سيدنا سراقة رضي الله عنه سيدنا سراقة رضي الله عنه سيدنا سليم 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 رضي الله عنه سيدنا سليط رضي الله عنه سيدنا سنان رضي الله عنه سيدنا سواد رضي الله عنه سيدنا سواد رضي الله عنه سيدنا شجاع رضي الله عنه سيدنا شماس رضي الله عنه سيدنا شريك رضي الله عنه سيدنا صفوان رضي الله عنه سيدنا صهيب رضي الله عنه سيدنا صبيح رضي الله عنه سيدنا صيفي رضي الله عنه سيدنا ضحاك رضي الله عنه سيدنا ضحاك رضي الله عنه سيدنا لمرة رضي الله عنه سيدنا طليب رضي الله عنه سيدنا طفيل رضي الله عنه سيدنا الطفيل رضي الله عنه سيدنا الطفيل رضي الله عنه سيدنا ظهير رضي الله عنهم ثناء والهناء وعزة ونور وألواء تضيء وتلمع صلاة وتسليم أزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وبسيدنا عاقل رضي الله عنه وبسيدنا عبيدة رضي الله عنه وبسيدنا عمير رضي الله عنه وبسيدنا عمير رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وبسيدنا عياض رضي الله عنه وبسيدنا عثمان رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عكاشة رضي الله عنه وبسيدنا عامر رضي الله عنه وبسيدنا عامر رضي الله عنه وبسيدنا عامر رضي الله عنه وبسيدنا عمار رضي الله عنه وبسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه وبسيدنا عامر رضي الله عنه وبسيدنا عمارة رضي الله عنه وبسيدنا عويم رضي الله عنه وبسيدنا عباد رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه وبسيدنا عوف رضي الله عنه وبسيدنا عمير رضي الله عنه وبسيدنا عمير رضي الله عنه وبسيدنا عمير رضي الله عنه وبسيدنا عمارة رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبد ربه رضي الله عنه وبسيدنا عبدة رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وبسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه وبسيدنا عامر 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 رضي الله عنه وبسيدنا عيد رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه
وبسيدنا عصمة رضي الله عنه وبسيدنا عسيمة رضي الله عنه وبسيدنا عبس رضي الله عنه وبسيدنا عباد رضي الله عنه وبسيدنا عبادة رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وبسيدنا العجلان رضي الله عنه وبسيدنا عتبان رضي الله عنه وبسيدنا عتبة رضي الله عنه وبسيدنا عتبة رضي الله عنه وبسيدنا عتبة رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عدي رضي الله عنه وبسيدنا عطية رضي الله عنه عليهم سرور والفخر وتحفة وجود وإحسان تزيد وترفع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وبسيدنا غنام رضي الله عنه وبسيدنا الفاكر رضي الله عنه وبسيدنا فروة رضي الله عنه وبسيدنا قدامة رضي الله عنه وبسيدنا قتادة رضي الله عنه وبسيدنا قطبة رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا كعب رضي الله عنه وبسيدنا كعب رضي الله عنه وبسيدنا لبدة رضي الله عنه وبسيدنا محجر رضي الله عنه وبسيدنا مصعب رضي الله عنه وبسيدنا مالك رضي الله عنه وبسيدنا مالك رضي الله عنه وبسيدنا مدلاج رضي الله عنه وبسيدنا مصعب رضي الله عنه وبسيدنا معمر رضي الله عنه وبسيدنا مرصد رضي الله عنه وبسيدنا المقداد رضي الله عنه وبسيدنا مستعد رضي الله عنه وبسيدنا مسعود رضي الله عنه وبسيدنا معتز رضي الله عنه وبسيدنا معتب رضي الله عنه وبسيدنا معن رضي الله عنه وبسيدنا مبشر رضي الله عنه وبسيدنا محمد رضي الله عنه وبسيدنا المنذر رضي الله عنه وبسيدنا مالك رضي الله عنه وبسيدنا مالك رضي الله عنه وبسيدنا معن رضي الله عنه وبسيدنا معتب رضي الله عنه وبسيدنا معتب رضي الله عنه وبسيدنا مسعود رضي الله عنه وبسيدنا معبد رضي الله عنه وبسيدنا معبد رضي الله عنه وبسيدنا معاذ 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 رضي الله عنه وبسيدنا مالك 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 رضي الله عنه وبسيدنا مسعود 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 رضي الله عنه وبسيدنا المجدر رضي الله عنه وبسيدنا معبد رضي الله عنه وبسيدنا معبد رضي الله عنه وبسيدنا معقل رضي الله عنه وبسيدنا المنذر رضي الله عنه وبسيدنا المنذر رضي الله عنه وبسيدنا محرر رضي الله عنه وبسيدنا مليل رضي الله عنه وبسيدنا مظهر رضي الله عنه وبسيدنا نضر رضي الله عنه وبسيدنا النعمان رضي الله عنه وبسيدنا نعمان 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 رضي الله عنه وبسيدنا نعيمان رضي الله عنه وبسيدنا نوفل رضي الله عنه عليهم تحيات وفوز ومنة وفضل وإكرام تحف وتسطع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير وبسيدنا واقد رضي الله عنه وبسيدنا وهب رضي الله عنه وبسيدنا وهب رضي الله عنه وبسيدنا وديعة رضي الله عنه وبسيدنا ودقة رضي الله عنه وبسيدنا هاني رضي الله عنه وبسيدنا هبيل رضي الله عنه وبسيدنا خلال رضي الله عنه وبسيدنا يزيد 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 رضي الله عنه وبسيدنا
وبسيدنا يزيد رضي الله عنه وبسيدنا يزيد رضي الله عنه وبسيدنا أبي سنان رضي الله عنه وبسيدنا أبي مرصد رضي الله عنه وبسيدنا أبي مغشي رضي الله عنه وبسيدنا أبي كبشة رضي الله عنه وبسيدنا أبي سلمة رضي الله عنه وبسيدنا أبي صبرة رضي الله عنه وبسيدنا أبي حذيفة رضي الله عنه وبسيدنا أبي عقيل رضي الله عنه وبسيدنا أبي الهيثم رضي الله عنه وبسيدنا أبي مليل رضي الله عنه وبسيدنا أبي لبابة رضي الله عنه وبسيدنا أبي حنة رضي الله عنه وبسيدنا أبي حبة رضي الله عنه وبسيدنا أبي ضياق رضي الله عنه وبسيدنا أبي شيخ رضي الله عنه وبسيدنا أبي دجانة رضي الله عنه وبسيدنا أبي طلحة رضي الله عنه وبسيدنا أبي الأعور رضي الله عنه وبسيدنا أبي أيوب رضي الله عنه وبسيدنا أبي حبيب رضي الله عنه وبسيدنا أبي قيس رضي الله عنه وبسيدنا أبي خلاد رضي الله عنه وبسيدنا أبي خارجة رضي الله عنه وبسيدنا أبي سيرمة رضي الله عنه وبسيدنا أبي خزيمة رضي الله عنه وبسيدنا أبي قتادة رضي الله عنه وبسيدنا أبي داود رضي الله عنه وبسيدنا أبي صليت رضي الله عنه وبسيدنا أبي حسن رضي الله عنه وبسيدنا أبي اليسر رضي الله عنه وبسيدنا أبي مسعود رضي الله عنه عليهم سلام والهدايا وبهجة بلا أما دام الشمس تجري وتطلع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وبسائر الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عنهم أن تحفظنا وأهلنا وعيالنا وأساتذنا وأقرباءنا ومن لهم كن علينا ومن أوصانا بالدعاء من جميع البلايا والشرور وأن تورثنا بقضاء حاجاتنا الفرح والسرور وأن تجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين يوم القضاء والنشور آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله وأهل البدر يا الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي نجنا واكشف جميع أذية
جميلة وصرف مكائد العدا والطف بأهل البدر يا الله. إلهي نفس الكرباء عن العاسين والعطباء وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. فكم من حمية لها صلاة وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله. وكم أغنيت ذا العسر وكم أوليت ذا الفقر وكم عافيت ذا الوزر بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مرحبي فأنج من البلاء الصعب بأهل البدر يا الله. أتينا طالب الجفد وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. ولا تردد مع الخيبة بل اجعلنا على طيبة يا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله. وإن تردد فمناتي لنيل جميع حاجاتي يا جال الملمات بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي غفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله. إلهي أنت ذو لطف وذو فضل وذو عطف وكم من كربة تنفي بأهل البدر يا الله. وصل على النبي البر بلا حد ولا حسر وآل سعادة الغر وأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله.